لدرجه ان اسامه نبيه مره جه يقف في ماتش قال له اقعد، شخط فيه قدام. اسامه نبيه برضه مش صغير، ده كان مدرب منتخب مصر. ده بيهاجم فريق عليا انا بقى، هو عايز يطفشه، عايز انا كل يوم اطلع اقول بدعمه لغايه نهايه الموسم ونهايه عقده ممكن نجدد له تاني، ما عندناش مشكله. المشكله عنده هو. من فضلك يا مستر فيريرا اسمع اللي حواليك. واديت مثل قبل كده، قلت انا راجل عندي 100 محامي في مكاتبي. ممكن محامي صغير لسه متخرج يبقى عنده فكره في قضيه ما جاتش في دماغي، ده مش عيب واخدها واكتبها في المذكره، وده بيحصل. انما ممنوع حد يتكلم. وبعدين حضرتك اللي واقف على الخط، ما هنتكلم بقى، ولا حضرتك مخلي مساعدينك يقفوا على الخط. ومتشكرين يا حسين يا لبيب وعصابتك على هديتك الجميله بيراميدز. لا بقول لك ايه، اجمل ما اجمل ان تلام متعوبه ليله حزينه صياحكم طرب. استهتار ودلع، استهتار بمشاعر الجماهير، بمشاعر، ويصدر طاقه سلبيه لزمايله في اول ضربه جزاء. الكلام ده انت تعملها لما تبقى انت كسبان 5-0، لكن انت اول ضربه وتخش، يعني شيكابالا يضيع، اي حد بيضيع ضربه جزاء. بس انت حاسب ان شيكابالا شايطها بجديه كويس، بجديه، ما اي حد بيضيع طبعا، دي ما فيهاش اي حاجه. لكن انت تدخل تدلع وتعملها. احمد الشناوي ما يعرفش يصد ضربه جزاء على فكره خالص. فهو انه يرجع وضعيفه ده هو نط وبعدين برجله شالها برجله. فانت لا انت بتهزر، لا انت بتهزر يعني. لا انت بتهزر وبتخرج فرقتك من البطوله. يعني انت لو اول واحد مسؤول النهارده احمد زيزو، انت ازاي انت شوط ضربه جزاء زي دي؟ طب كابتن احمد عيد زيزو من اللعيبه اللي عندهم جديه، يعني مش يعني لعيب زيزو طول عمره، وكنا بنقول ان زيزو احسن لعيب وبيمتاز عن باقي اللعيبه اللي موجوده في الدوري المصري انه مستواه مستقر وثابت ومقاتل وعنده روح والكلام ده، ومش معروف عنه الاستهتار. يعني حتى زيزو لما ضيع ضربات جزاء قبل كده وضيعها لانه وارد يضيع، انما النهارده حسينا فعلا في الركله دي ان هو داخل. هل ده دي لا مبالاه؟ ما لسه هقول لك، ولا دي ايه؟ انت من زيزو ده كان مرايه الفرقه، لما بيتقال هو زيزو مرايه الفرقه، فانت تخيل المرايه عامله كده يبقى الفرقه عامله ازاي؟ يا عم خليه يشوطها زي ما شوطها بقى، كفايه شويه الضحك اللي احنا ضحكناهم دول والساعات. بقول لك يا زيزو كمل يا جماعه. ضيع قصاد الهلال والسنغال، وضيع في كاس لوسيل، وضيع في الصعود لكاس العالم، وضيع النهارده برضه. يا ما اجمل ان تنام متعوبه ليله حزين.